تعد السلطنة موطنًا لعدد كبير من طيور الرخمة المصرية ومحطة أساسية للطيور المهاجرة من هذا النوع خاصة في فصل الشتاء. وجاء نقل هذه الطيور إلى عمان لإتاحة الفرصة أمامها للتعايش في بيئة طبيعية غنية. وتعد طيور الرخمة المصرية من الطيور القمامة، وهي بالتالي توفر خدمة جليلة للنظام البيئي من خلال التغذي على النفايات الحيوية التي يخلفها الإنسان، مما يساهم في الحد من انتشار الأمراض والمخلفات العضوية. ويصنف هذا الطائر الجارح ضمن قائمة الأنواع الحيوية المهددة بالانقراض، والتي تتناقص أعدادها بشكل كبير على مستوى العالم نتيجة للعديد من الأسباب التي تشمل التسمم المتعمد أو العشوائي، والصعق بالكهرباء على الأسلاك الكهربائية ذات التوتر المتوسط، والصيد الجائر، وتدمير مواقع لتعشيش والتكاثر. وفي الجهة المقابلة، فقد أظهرت الأبحاث التي قامت بها جمعية البيئة العمانية بأن عمان ربما تمثل موطنًا حصينًا لهذه الطيور، بحيث تحصى أعدادها بالمئات في عدد من المواقع المحددة.